اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. عاملين ايه؟ تعالوا بقى كده نلم مع بعض أوضة الأطفال. طبعا اللي بيتفرج عليا ومتابع القناة عارف ان انا الفترة اللي جاية دي بنقل وكده. وكنت قلت لكم ان هجهز معاكم تحضيرات النقل وكده، واللي متابعني برضو عارف ان في حاجات لميتها وفي حاجات لسه وكده. فايه قلت بقى ايه لما معاكم كده اوضة الاطفال. دخلت بقى كده على الاوضه، وطبعا انتوا هتلاقوا معايا الولاد مش سايبيني في حالي. طلعوا عيني طلعوا عيني طلعوا عيني، بصوا كنت خلاص على اخري. فهتلاقوا بقى مره شبشب بيطلع، مره مش عارفه مقشه، مره مش عارف ايه. فما تركزوش بقى في الحاجات دي لانهم بجد تعبوني جدا. يعني انا كنت فاكره ان النقل يعني لان انا كنت نقل قبل كده، فانا عارفه ان اللم الحاجه سهل، فالفرش اصعب بكتير من اللم. لا ده قبل كده يعني ما كانش معايا ولد اياميها، لكن دلوقتي لما ربنا يخليهم لي يعني وكده موجودين فبنقل، فحاجة صعبة جدا جدا. يعني انا بالنسبة لي دلوقتي اللم صعب جدا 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 وهم معايا، فما بالك بقى الفرش؟ يا لهوي ده هيبقى اصعب واصعب واصعب. بس الحمد لله على كل حال. دخلت بقى كده اول حاجة شلت زي ما انت شفتم المرتبة، وشلت كمان الخشب ربطته كده مع بعضه. ودي كراتين، دي كرتونة الميكرويف، ودي كرتونة كده كنت جايبة فيها عربية المودي من هو صغير. آه طبعا كنت سايباهم ما استغنتش عنهم وكده، علشان كنت عارفة وعاملة حسابي ان في يوم من الايام برضو هنقل وكده، فيكون الكراتين دي معايا هحتاجها. بس شلت بقى كمان الواح الخشب دي برضو هربطها كده. طبعا انا بربطهم علشان يعني ما ينفعش اسيب كل واحدة بواحدة كده، علشان مفيش حاجة تضيع. وكمان يعني لما اجي احطهم في السرير وكده يكونوا كلهم مع بعض، المجموعة كلها مع بعضها. مفضلش بقى ايه ادور بقى هما فين والكلام ده كله. فبربطها عشان كمان اللي يشيل يشيل مرة واحدة كده الالواح كلها مع بعضها. وطبعا الحاجات اللي تحت السرير اللي وريتها لكم دي كراتين فيها صيني، وفيها برضو من اطقم العشاء وكده، لان برضو لما نقلت مش كل حاجة طلعتها من الكراتين. يعني في شوية صيني كده سبتهم برضو في مكانهم، والكتل وحاجات برضو تانية كده قلت هسيبها، مش لازم يعني اطلع كل حاجة. لان طبعا برضو قطعة المطبخ اللي انتوا شفتوها عندي في الأوضة دي دي برضو كان فيها حاجات وكده، يعني كانت فايداني لما كنت في شقتي قبل كده. بس بطلع بقى كل حاجة من تحت السراير. ودوت شفاط كان عندي اتنين، فطبعا التاني ده ما كنتش طلعته. طلعت واحد بس. وزي ما قلت لكم في حاجات كده ما كنتش طلعتها. هيحصل بقى دلوقتي كده وانا بفك السرير حتة منظر. بصوا ان روحي راحت فيه. لقيت مودي يا ماما يا ماما يا ماما. شوفوا بقى كده واقف المراتب وقعت فوقه. انا لسه واخده بالي ان المنظر ده جاي كده في الكاميرا. انا خرجت بقى، روحت بقى يعني قعدت بقى ازعق معاهم بخليكم قاعدين بعيد عني، حرام عليكم سيبوني في حالي، كفايه اللي انا بعمله. يا ربي تعبوني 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 اليوم دوت. يعني مش عايزه اقول لكم. بس يلا الحمد لله كل حاجه بتعدي الحمد لله. مين بقى وصل معايا لحد هنا؟ اللي وصل معايا لحد هنا ولسه ما دوس اللايك، اتمنى تدوسوا اللايك. على فكره انا سايبه لكم لايكات كتيره في الفيديو ده علشان تفكركم، لان في كتير جدا جدا بيتفرجوا، ويعني مثلا 10% هم اللي بيحطوا لايكات بس. طب ليه كده؟ طب ليه؟ طب خلوهم 50% حتى يبقى النص بالنص كده. خليكم متعادلين يا جماعة، خليكم متعادلين، صلوا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ما هو انا برضو قلبي مش مطوعني اقول تنشك في ايدك يا اللي ما تدوس اللايك. قلبي مش مطوعني يا جماعة، مش عارفة مش قادرة اقولها، مش قادرة. بس ما علينا ما علينا. بعد ما فكيت بقى كده السرير بالمقشة كده، ولو في اي تراب ناعمة كده برضو بمشي على ال الجنوب دي او الجوانب، علشان لو في اي حاجة او كده. وطبعا شايفين في هناك كده حبل واقع.
طبعا الشريط ده كان ايان، يعني الشريط ده كده كان جاي على راس السرير كده داير ما يدور، فايان ربنا يبارك لي فيه يا رب هو السبب في ان الشريط ده كله يكر من مكانه. يلا الحمد لله الحمد لله. اطفال اطفال، ده انتوا في بلاوي هتشوفوها لسه في الفيديو ده، احنا لسه في الاول بس، احنا لسه كده بنقول يا هادي. انا قلت للولاد كمية امشوا بعيد عني في الفيديو ده، وكمية زي يعني انتوا حتى شايفين هناك كده ايان عمال يدخل كده في المراتب ومش عارف ايه، يعني ربنا يهديهم والله ربنا يهديهم يا رب. مفيش حاجة سهلة مفيش حاجة سهلة، الامومة مش سهلة يا جماعة بس مستاهلة. افيهات الليل واخره. شلت بقى كل حاجة تحت السريرين زي ما شفتوا معايا، وانا لقيت ايه بقى، لقيت ايه، لقيت 5 جنيه بحالها. 5 جنيه بحالها يا جماعة، لقيتها من تحت السرير. دي طبعا واقعة من مودي، لان مودي هو اللي بينام على السرير ده وانا عارفة ان هي واقعة منه. لما لقيتها فرحت جدا، يعني شوفوا التعب، شوف بعد التعب ده كله ولقيت 5 جنيه، سبحانك يا رب الحمد لله. والكراتين اللي انتوا شايفينها معايا دي اللي هي مرصوصة فوق بعضها كده، الكراتين دي من اول ما نقلت في الشقة دي، يعني شوفوا بقالها كام سنة، بقالها 6 سنين ونص، متخيلين؟ ما تستغربونيش ما تستغربونيش، ايوه انا بحب احافظ على الحاجة. وكمان طبعا انا عيناهم علشان عاملة في حساباتي ان انا بعد كده ان شاء الله هنقل، فعلشان كده ما استغنتش عنهم، يعني لما نقلت وكده الكراتين اللي ما كانش ليها يعني ان انا هحتاجها او كده، ما كانش ليها عوزة يعني من الاخر، اللي هي ايه قطعت او كده رمتها. انما الكراتين اللي لقيتها ان هي حلوة ويعني جامدة وكده فتحتها بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، ورصتها كده فوق بعضها تحت السراير. بس وبرضه هعمل كده بعد كده ان شاء الله، بما اني بنقل يعني وكده، فما استغناش عن الحاجة لاني هحتاجها بعد كده. بعد ما كنست بقى مسحت بقى كده زي ما انتم شايفين، طبعا انا حاطه كل حاجه في جنب زي ما وريتكم في الاول كده عند الدولاب، في الجنب اللي هو اللي قدام ده، والجزء اللي بكنسه بمسحه على طول واستنى لما ينشف، وارجع بقى فيه الحاجه، والجزء اللي شلت منه الحاجه اكنسه وامسحه، وهكذا وهكذا، لان طبعا مش عاوزه اخرج الحاجه كلها بره في الصاله او كده، علشان يعني ما اقعدش رايحه جايه بره والكلام ده، وكمان الولاد اصلا داخلين خارجين مش سايبيني في حالي، فلو خرجت الحاجه بره هيبهدلوها، لكن قدام عيني كده احسن. بس صلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. شلت بقى كده الحاجه، الكراتين اللي كنت بقولكوا عليها دي، ودي الكراتين اللي فيها الصيني، ايوه اللي هي متقفله اللي انتوا شايفينها دي كده، وبحطها بقى كده في جنب، والكومودينو برضو، كل حاجة بقى ايه برصها بقى كده بنظام بشكل مرتب. هو اي نعم كل حاجة كده هتكون فوق بعضها دلوقتي، لكن هي الهدوم يعني في هدوم كده بتاعت مودي وايان الشتوي والحاجات دي، بحطها كده في اكياس واقفلها كويس واحطها كده تحت السرير، لان طبعا الدولاب فيه حاجات كتير. فتحت بقى كده الشنطة الكبيرة دي بتاعة المفرش بتاع الأطفال، قلت بقى كده ايه لانها يعني كبيرة عليه وكده، قلت بقى احط فيها الكوفرتات بتاعة السرير الكبير زي ما انتوا شفتوا كده برضو، واقفله بقى عليه كده، يعني طالما انا بلم بقى زي ما انتوا عارفين وكده، فلو مثلا في حاجة حابة احطها مع حاجة بقى بالمرة كده عشان اكون خلصت منها، فبعمل بقى كده اللي انا شايفاه وكده يعني. بس دي بقى كرتونة برضو فيها حاجات كده، سبتها برضو فوق على جنب كده علشان دي حاجات يعني كانت بتاعة الشقة هنا وكده، فلما نيجي ماشيين برضو هنركبها تاني وكده يعني. تعالوا بقى كده بعد ما رصيت كل حاجة في جنب كده زي ما انتوا شايفين، اكنس بقى كده وهمسح برضو. آه طبعا السراير ملمومة في جنب، يعني اللي هو الجنب اللي في وش الحاجة دي بالظبط، والحاجة دي كلها في جنب كده زي ما انتوا شايفين برضو. يعني كل حاجة بقى كده بنظام علشان اللي يجي ايه يشيل الحاجة وكده، يعني تبقى مرة واحدة كده وسهلة على طول. طبعا الكراتين برضو انتوا شايفينها مرصوصة كده على بعضها، سايباها علشان كل ما احتاج كرتونة الم فيها حاجة اروح اجيبها وكده، يعني تكون تحت ايدي برضو.
دخلت بقى كده على السراير بشيل بقى كده الارفف دي من مكانها بتاعت السرير، مش عارفه بقى اسمها ارفف ولا اسمها ايه whatever يعني، بس بشيلهم بقى كده من مكانهم، وهكنس بقى كده وامسح برضو. زي ما انتوا عارفين اي يعني مثلا شبابيك السرير اللي واقفه هناك دي لما شلتها من مكانها كنست ومسحت تحتها وحطيتها، فعلشان كده مش هحركها تاني. انما بقى الاماكن اللي فاضيه دي هكنسها بقى وامسح كده مكانها علشان احط زي ما هتشوفوا بقى معايا كده. بمسح برضو الاول بعد ما كنست، لان طبعا الحاجات دي مش هحركها من مكانها بقى خلاص لما نيجي ماشيين بقى ان شاء الله وكده. بعد بقى ما مسحت كده هجيب مشمع. المشمع ده كان عندي برضو، هعمله 4 لان هو كبير، فهعمله 4 صلوا على النبي. صلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. مين بقى وصل معايا لحد هنا وما دس اللايك قبل ما انسى؟ لان انا سبتلكم من شويه اللايكات كتير جدا جدا في الشويه اللي فاتوا، فيا ريت بقى ما تبخلوش عليا باللايك، لان في ناس بجد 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 شكلها كده بخيله تبخل باللايك، معرفش ليه. اللايك ده علشان يوصلوا لاكبر عدد من الناس. بس كده. شلت بقى كمان الالواح دي او مش عارفه اسمها ايه بتاعه السراير بقى، برصهم كده في جنب كده زي ما انتم شايفين، وفرشت برضو المشمع برضو زي ما شفتوا معايا، وبدخل بقى كده ايه المراتب بوقفها كده على المشمع علشان يعني ما تبقاش لامسه الارض وكده، علشان برضو لو اي حاجه ترابه ناعمه او كده يعني تبقى المراتب محميه. وبس كده دخلت كمان بقى الالواح، وهنا كنت عماله اقول لنفسي تعبت بس انا قدها الحمد لله. دخلت بقى كده على الركنه، شلت بقى كده ايه الشنطه الكبيره دي، حطيت فيها الستاير كلها، يعني هي اصلا كان فيها برضو ستارتين من قبل كده، من لما نقلت هنا وكده ما كنتش حطيتهم. بعين بقى كده كل الستاير بعد ما غسلتها وطبقتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. كنت غسلتها برضو قبل كده، وكنت لميتها في الفيديو معاكم، اللي ما شافش الفيديو يروح يتجري يتفرج عليه. بس بعينها بقى كلها كده في الشنطة، وبقفلها بقى كده بالسوستة، علشان برضو يعني الستاير كلها تكون في شنطة واحدة. اخدت بقى كده شنطة الستاير ووديتها الأوضة التانية علشان كل حاجة بلمها بوديها في الأوضة. جبت بقى كده كرتونة من الكراتين اللي كنت قلتلكم عليها، كنت عيناها وكده من يوم ما نقلت هنا. بقالها كتير جدا وما شاء الله يعني لسه برضو زي ما هي، لان طبعا قلتلكم ان اخترت الكراتين الجامدة وكده. بس فلزقتها بقى كده. جبت بقى كمان كرتونة كده كان فيها جرانين برضو، كنت دي الجرانين اللي كنت لازمة فيها ايام ما كنت برضو بنقل وكده. فكل حاجة بقى ازاز بألفها كده بجرانين علشان لما تخبط في بعضها ما تتكسر. لو انت شايفة حاجة ان فيها ان هي مثلا مش عاوزاها او مش هتنفعك او كده، عينيها وهتلاقي لها جالها يوم كده وهتعوزيها يعني. بس جبت بقى ايه كرتونة تانية، لان الكرتونة دي لقيتها ايه ان هي هتبقى كبيرة عليهم، لان طبعا قلت لكم ان انا لما كنت جيت نقلت هنا كان ما شاء الله كنت لما كرتونتين قد اللي محطوطة هناك دي كده، قد الكبيرة دي كرتونتين 2 كلهم انتيكات. دلوقتي جايبة كرتونة واطية وبس طويلة شوية مستطيلة كده، وبحط فيها الانتيكات لان ما شاء الله يعني على ايان ومودي برضو. طبعا الاطفال انتوا عارفين ان هما بيكسروا الحاجة وبيبهدلوا الدنيا، فهم ما شاء الله. بعد بقى كده ما خلصت خلاص فقلت الركنة، خرجت بقى كده على الصالة بكنس بقى كده الركنة. طبعا الاطفال خلاص كنت خلصتها كنس ومسح وكده. وطبعا ايان برضو مستيبني في حالي عمال داخل خارج فيها ويخرج لي حاجات ويعمل لي حاجات. كان يوم صعب جدا يا جماعة، والنقل ده حاجة متعبة جدا، النقل من بيت لبيت وكل شوية تلم في حاجتك ومش عارف ايه، حاجة وحشة جدا. مع ان انا عندي شقة عندي شقتي، لكن هتقولولي انت مش قاعدة في شقتك ليه؟ اقول لكم كده قولولي مين طالع عينيها زي كده وكل حاجة بايديها هي؟
همسح بقى برضو مكان ما كنست وكده، كل حاجة بتجري قدامكم يعني. انتم انا انتوا شايفين دلوقتي الفيديو ده بيعدي قدامكم كده في اقل من 20 دقيقة، لكن انا حرفيا بادئه من الظهر، من الساعة 12 كده لغاية بعد المغرب، مخلصة يومها بعد المغرب. كان يوم، ولو انتوا فاكرين ان انا خلصت فتبقوا غلطانين. لان ايه بقى؟ لان الواحد مش بيرتاح يا جماعة، الواحد مش بيرتاح ولا بيقعد اصلا. يعني انتوا لسه هتشوفوا ابشع حاجة بس بعد المقطع ده. ليه؟ لان انا يعني شايفين اهو ده المقطع بقى البشع اللي انا بقول لكم عليه. الولاد كانوا قاعدين طبعا في الاوضه برضو، يعني قاعدين رايحين جايين عليا، وكمان بيعملوا في اللعب، واللعب كلها في كل حته وحاجه يعني. الله يكون في العون بجد، الله يكون في العون. انا ما كنتش عارفه اعمل ايه، ولا عارفه اروح يمين ولا اجي شمال من كتر ما الحاجه من اللعب في الاوضه كلها. ولو تلاحظوا كمان انا ما لمعتش معاكم النهارده، يعني ما لمعتش معاكم عزال او كده، لان انا الحمد لله قبلها بيوم بالليل، علشان عارفه ان انا تاني يوم هصحى ان شاء الله كده، اقوم بقى افك الاوضه بتاعه الاطفال والكلام اللي انا عملته معاكم ده كله. فايه لمعت بقى على بيات كده وكمان كنست ومسحت وكده، وقلت ايه عشان بكره يبقى الحاجات بس ايه ما شلهاش وكده وما لمعش والكلام ده، يا دوبك يبقى على قد الاوضه، وان كنت ايه ورايا شويه حاجات بسيطه اعملها وخلاص. اتاري كل ده طلع في الفاضي. برتب بقى المخدات، وكمان الحاجة كده اللي عليها اللعب يعني كده بحطها على الارض. وطبعا بلم اللعب دي كلها كده بالمقشة، لان المقشة اكتر حاجة بتسهل عليا، بدل ما افضل كده امشي ورا كل حاجة واحدة واحدة والكلام ده، لان كفاية بس ان انا اقعد القعدة دي المهم دي لوحدها كفاية بس كده. وبعد بقى ما خلصت الاوضه ما رضيتش اطول معاكم اكتر من كده، يعني عشان الفيديو ما يبقاش طويل عليكم اكتر من كده. وكان لسه بقى ايه المطبخ، والمطبخ برضو يعني كنت بشيك عليه بس كده، لان برضو كنت ملمعه قبلها بيوم والكلام ده، فكان بس فيه كده طبقين في الحوض وخلاص. فكان لسه المطبخ، وكمان كان فيه هدوم بغسلها وبنشرها وكده. فبس ففي اليوم ده بجد كان طويل قوي قوي قوي، كان يوم كله شمس، مش يوم ما طلعتلوش شمس، لا، لان احنا في الصيف والجو حر جدا، كان يوم كله شمس. هنا بقى كنت بقول لكم ان انا تعبت وظهري انكسر، وكان لسه المطبخ وكده. وما تنسونيش بقى باللايك والاشتراك في القناه، وانتوا اول ما تتفرجوا عليا. وبس كده، مع السلامه، باي.